اوكي، حان وقت الريفيو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم النهارده في فيديو جديد على قناه يوسف تي يو تي. كل اللي هتعمله هو صلي على النبي وتابع معايا الفيديو، لان النهارده معانا ريفيو Guardians of the Galaxy Volume 3 The best movie yet to come. اوكي، لو انت متابعني على يوتيوب وانستجرام، لا تيك توك وانستجرام اكشلي، لو انت متابعني على تيك توك وانستجرام هتبقى شفت ان انا حضرت الفيلم امبارح. بالنسبه لتصوير الفيديو يعني اقول لكم على حاجه، انا ما كنتش متحمس بجنيه ان احضر الفيلم ده. بعد ما خرجت من الفيلم انا كنت متحمس، يعني الحماس وصل مستوى الوحش، عدى مستوى الوحش. عارفين انتوا يعني في الريفيوز بتاعت الفيلم بيقول لك the best movie since Endgame، افضل فيلم من ساعه Endgame. ال لا لا بصراحه مش كده، الفيلم ده علق على اند جيم. بص، انا بالنسبه لي مش من الناس اللي بتقول على اند جيم انه كان فيلم حلو، لا. اند جيم هو كان الفيلم اللي احنا محتاجين نشوفه. يعني ايه اند جيم؟ جه بعد سنه صبر من انفينيتي وور. انفينيتي وور كان جاي بالهايب والشعبيه الكبيره بتاعت انه اخيرا الفيلم اللي كل الافنجرز فيها يجتمعوا في فيلم واحد لمواجهه ثانوس. احنا طبعا ما خدناش في الفيلم ده ان كل الافنجرز يجتمعوا مع بعض، احنا اتضحك علينا كالعاده. وفي الفيلم اللي بعديه جه بقى اند جيم. اند جيم احنا منتظرينه بعد سنه على انه الفيلم اللي اخيرا هيرد فيه على اسئله كتير. الفيلم اللي احنا كنا من كتر الحماس احنا اصلا كمان ما كناش عارفين اسمه. ف انا مش بعتبر اند جيم فيلم حلو خالص. اند جيم اخراج الروسو براذرز وانا ما بحبش الروسو براذرز، دي اول حاجه. الروسو براذرز الديالوجز بتاعتهم وحش، الديالوج بتاعهم وحش قوي. يعني ايه، مفاجاتهم السينمائيه ركيكه قوي. انا ما بحبش الروسو براذرز. انا ندمت ان هم سلموا الفيلم ده للروسو براذرز. فانا بالنسبه لي الفيلم ده اسمه افضل فيلم لمارفل اصلا. ليه؟ اوكي، اخر كام سنه من مارفل احنا بنعاني من حاجه من ثلاثه: يا اما فيلم حلو بس الفيجوالز بتاعته او المؤثرات البصريه بتاعته زفت، يا اما فيجوالز حلوه بس نكت سخيفه ماليه الفيلم زي ثور لاف اند ثاندر. انا ندمت اشد الندم ان انا شفت الفيلم ده. انا ما حبيتش الفيلم ده خالص خالص. تايكا، انا بحب افلام تايكا قوي. تايكا وايتيتي نجح قوي في راجناروك انه يحول في افلام ثور فعلا من افلام سخيفه وممله لفيلم حلو. ثور فعلا طلع هو لازم يبقى الفيلم الكوميدي بتاع المسرح بتاع السلسله، ولكن هو افور قوي بقى في الكوميديا في لاف اند ثاندر. فده كده اهو زي ما قلت لك، اول حاجه انه فيلم حلو بس الفيجوالز بتاعته رديئه. تاني حاجه انه يبقى فيه فيجوالز تمام وكده بس النكت سخيفه وكوميديا رديئه، زي برضو انت مان كوانتمانيا. او بقى نكت حلوه وفيجوالز حلوه بس القصه نفسها اللي سخيفه قوي. ف لكن Guardians of the Galaxy الجزء الثالث فيجوالز اديها كام من 10؟ اقسم برب العزة 11 من 10. انا كنت قاعد، احلى حاجة الفيلم ما كانش 3D لان انا بتعصب من 3D. انا 3D بحس ان هو غصب عنك لازم تنبهر باللي بيحصل. الفيلم كان 2D اي ماكس 2D. انا استغربت بصراحة ان هو 2D. الفيجوالز ايه ده، التفاصيل ايه ده، احنا عملنا شوية حاجات اذا كانت ست تم بنائها او فيجوالز اتعملت، لا احنا فعلا عاملين حاجة تقيلة قوي يا برو. ايه ده، فاهم؟ فمن ناحية الفيجوالز، من ناحية النكت محطوطة في مكانها. احنا مش بننقط هزار وخلاص زي ثور لاف اند ثاندر. مش بننقط نكت على الفاضية وعلى المليانة لان احنا فيلم كوميدي. احنا قلبنا فيلم جوفي في الفيلم ده. ما نسيت اقول لك، انت في اخر الفيديو ده هيبقى معاك خلفية موبايل من بوستر جارديانز اوف ذا جالاكسي، هتلاقي لينك التحميل بتاعها تحت في الديسكربشن. متنساش تقول شكرا. العفو. وما بقى بالنسبة للقصة،
القصة حلوة أوي يعني. الواحد ما كانش متوقع إن في الآخر في تالت جزء الحكاية كلها تتمحور حوالين روكيت، وإنه إنك فعلا تهتم. البوستر كان مكتوب عليه another emotional one، إنه الفيلم ده كمان فيه مشاعر، لأن الجزء التاني كان it's all about feelings، فالفيلم ده بقى مشاعر أكتر، وكأنها كده طريقة من جيمس جان كده، كأنها اعتذار للفانز المغفلين. اسف يعني اني بشتمهم، ولكن الفانز اللي هو ايه ده، احنا عايزين فيلم مارفل، ايه الاحاسيس الزياده، ايه التلزيق ده، لا انت اقعد على جنب. فكأنها طريقه من جيمس جان كده، كأنها بيعتذر من الفانز دول بطريقه سخريه، مش اعتذار حقيقي. فالفيلم فعلا انا عمري كنت اتخيل ان انا قاعد بتفرج على جارديانز انا عيني تدمع وانا قاعد بتفرج على الفيلم. جارديانز بالنسبه لي يعني فيلم كوميدي، انا داخلين نضحك، داخلين نشوف فيجوالز، داخلين نشوف دراكس بيضحك ضحكته التحفه دي. فلا فيلم فعلا يا اخي، بقالي كتير ما خرجتش من فيلم مارفل وانا حاسس ان انا ساتيسفايد، مبسوط بنسبه 100%. اخر افلام مارفل دخلتها كانت بلاك بانثر وكوانتمانيا انت مان. بلاك بانثر انا دخلته مرتين. المره الاولى انا كنت خارج نفسي اشق شاشه السينما بالطول من كتر ما انا متضايق من الفيلم ده. تاني مره شفته فيها اوكي الفيلم حلو، يقارن ببلاك بانثر؟ نو لا اوعى تعمل كده. كفيلم لوحده فيلم جميل. اعتراضي على ايه؟ اعتراضي على كل حاجه في الفيلم. اعتراضي على يعني يلا مش هنتكلم في بلاك بانثر دلوقتي. وكوانتمانيا اوكي فيلم جميل، كنت اتمنى يبقى مسلسل، 6 حلقات كده في الخفيف منه، ونعيش تجربة جميلة مع بول رود وكده وحياة حلوة. بس بقى فيلم اوكي ما فيش مشكلة الموضوع يعني. الواحد حسسه ان كانج هيبقى هو زمان هو بروك باتمان كده، هيبقى كأنه بين، بس كانج كان بلح قوي في الفيلم ده وهيرجع تاني. بس منتظرين بقى لوكي ان شاء الله في مسلسل لوكي. بناء ضخم والجنازة ما يتكلم. انما جالاكسي احنا في نفسنا ولا كانج ولا ما كانجش، احنا اتفاجئنا بالمتطور الاعظم ده، انا مش فاكر اسمه ايه بالانجلش دلوقتي، ان ده طلع هو اللي عامل لنا نص اليونيفرس كأنه ده انت اخطر من كانج. فبس كده فيلم حلو، تقييمي ليه 11/10 زي ما قلت. لا فيلم للسعادة يعني. فاخيرا دخلنا في مرحلة حلوة في مارفل وشوفنا فيلم حلو. كان معكم يوسف محمد من قناة يوسف تي تي. اشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو الجاي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، تصميماتي كلها بتنزل على الانستجرام، واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان كل حاجة تنزل تعمل لك notification. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and ring the bell.